مجموعة أدوية تستخدم في علاج التهاب المفاصل. أنا بقسم الدماردس إلى بيولوجيكال دماردس ونون بيولوجيكال دماردس. هنقول مع بعض كده بسرعة مين هم النون بيولوجيكال دماردس، وعايز أعرف فيهم بيشتغلوا إزاي، الميكانيزم أوف أكشن بتاعتهم والسايد إفكت. رغم إن الدماردس مش موضع أسئلة أو مش مهم في كده في الامتحانات، بس هنقولها إنها ضمن الحاجات المتحددة معانا. النون بيولوجيكال دماردس هما 8 أدوية عايزين نحفظهم بنفس الترتيب اللي هقول لكم عليه. رقم 1 دواء اسمه الكلوروكوين، 2 سايكلوسبورين، 3 سلفاسلازين، 4 وأهم واحد فيهم الميثوتريكسيت، رقم 5 ميوكوفينوليت موفيتايل، 6 مفلوناميد، 7 أزا سايوبرين، وآخر واحد سايكلوفوسفاميد. تاني مع بعض كده بسرعة: كلوروكوين، سايكلوسبورين، سلفا سلازين، ميثوتريكسيت، ميوكوفينوليت موفيتايل، الفلوناميد، وأزا سايوبرين، وآخر واحد سايكلوفوسفاميد. عايز أعرف كل دواء زي ما قلت بيشتغل إزاي وإيه هي السايد إفكت بتاعته. عشان أعرف كل دواء الميكانيزم أوف أكشن بتاعه لازم الأول أعرف إزاي روماتويد أرثرايتس أو إزاي التهاب المفاصل ده بيحصل. الفكرة في التهاب المفاصل إن الجسم بيعتبر الجوين ده أنتيجين، جسم غريب، فبيروح يهاجمه بالبي سيل والتي سيل، والبي سيل والتي سيل تفرز لي سايتوكاينز وانترليوكين 1 و6 و12 وتيومر نيكروتيك فاكتور ألفا. الكلام ده كله هو اللي يعمل لي مشاكل التهابات المفاصل اللي هي الروماتويد ارثرايتس. يبقى الفكره في العلاج او الفكره في الدماردس ان انا اتخلص من الخلايا دي اللي هي البي سيل والتي سيل والانترليوكين 1 و6 و12 والتيومر نيكروتيك فاكتور. طيب انا بقى قلت لكم الادويه دي بالترتيب ده ليه؟ عشان اقول لك الميكانيزم اوف اكشن بتاع الرابع والخامس والسادس والسابع والثامن انهم بيمنعوا التي والبي سيل ريبليكيشن. يبقى اخر 5 ادويه قلناهم الميكانيزم اوف اكشن بتاعهم بيمنعوا ايه؟ التي والبي سيل ريبليكيشن. حلو. يبقى اول حاجه هتكتبها في الميكانيزم اوف اكشن انهبيشن اوف تي اند بي سيل ريبليكيشن. بعد كده كل دواء ليه ميكانيزم تاني سبيسيفيك خاص بيه. طيب بالنسبه للميثوتريكسيت الميكانيزم السبيسيفيك ليه هو اولا الميثوتريكسيت ده دواء اميونو سبريسنت، يعني ايه؟ بيقلل المناعه. في حته كده على جنب عشان اعمل ريبليكيشن لاي خليه بتحتاج طبعا ان انا اكون ار ان اي، تكوين ار ان اي، والار ان اي عشان يتكون محتاج فوليك اسيد. انتوا عارفين الميثوتريكسيت بيقلل لي الفوليك اسيد. يبقى تاني ميكانيزم اوف اكشن هنكتبه في الميثوتريكسيت بيقلل لي الفوليك اسيد اكتيفيتي. حلو. طيب بالنسبه للميوكوفينوليت موفيتايل اللي هو الدواء الخامس، يبقى هكتب ايه؟ هكتب بيمنع التي والبي سيل ريبليكيشن. طيب ايه الميكانيزم اللي سبيسيفيك ليه؟ الميكانيزم اللي سبيسيفيك ليه ان هو بيمنع لي او بيقلل لي ماده او حاجه اسمها الجوانوزين. ايه هي الجوانوزين دي؟ دي عباره عن قاعده بتدخل لي في تكوين الار ان اي. يبقى الجوانوزين دي عباره عن قاعده بتدخل لي في تركيب الايه؟ الار ان اي. طب بيمنعها ازاي؟ عشان اعرف بيمنعها ازاي، هي اصلا بتتكون ازاي؟ بتتكون عن طريق تحويل الانوزين الى جوانوزين عن طريق انزيم اسمه انوزين مونوفوسفيت ديهيدروجينيز. يبقى انا بكون جوانوزين اللي هتدخل لي في تركيب الدي ان ايه عن طريق تحويل الانوزين الى جوانوزين. مين اللي بيعمل العمليه دي؟ انزيم اسمه انوزين مونوفوسفيت ديهيدروجينيز. يبقى فكره الميوكوفينوليت موفيتايل بتمنع لي شغل الانزيم اللي اسمه انوزين مونوفوسفيت ديهيدروجينيز، واختصاره اي ام بي دي اتش. حلو. ده بالنسبه للدواء الخامس. طب الدواء السادس اللي اسمه الفلوناميد. الفلوناميد اول حاجه اكتبها بيمنع لي التي والبي سيل ريبليكيشن. طب بيمنعها ازاي؟ عن طريق انه بيقلل لي حاجه اسمها البايريميدين. طيب بقلل البايريميدين ازاي؟ عن طريق انه بيمنع شغل الانزيم اللي بيكون لي البايريميدين. طب مين الانزيم اللي بيكون لي البايريميدين؟ انزيم اسمه داي هيدرو روتيت ديهيدروجينيز او اختصاره دي اتش او دي اتش. كل اللي انا عايزك تعرفه ان الفلوناميد بيمنع لي شغل الدي اتش او دي اتش. الدي اتش ايه؟ او دي اتش. ما تعرفش اكتر من كده، مش عايزين نتعمق الموضوع ده اصلا مش مهم قد كده.
بالنسبه للدواء السابع اللي هو الازاثيوبرين، نفس فكره الايه؟ الميوكوفينوليت موفيتايل، بقلل لي الجوانوزين. اكتب بقلل لي الايه؟ الجوانوزين. طيب بالنسبه للسايكلوفوسفامايد، طيب السايكلوفوسفامايد بيعمل لي عمليه اسمها عمليه الالكله او عمليه الفصل. الكله يعني الكايليشن. طيب يعني ايه الكايليشن؟ يعني عمليه فصل من خلايا الدي ان اي، ولما اعمل عمليه فصل من خلايا الدي ان اي اكيد همنع الريبليكيشن بتاع التي والبي سيل. طيب السايكلوفوسفامايد مش هو اللي دايركت بيعمل لي كده، الميتابولايت بتاعه هو اللي بيعمل لي عمليه الالكله او عمليه الفصل، والميتابولايت بتاعه اسمه فوسفوراميد ماسترات. فوسفوراميد ايه؟ ماسترات. يبقى اخر 5 ادويه اللي هم الميثوتريكسين والميكوفينوليت موفيتايل والفلوناميد والازاثيوبرين والسايكلوفوسفاميد، الميكانيزم اوف اكشن بتاعهم هكتب اول حاجه بيمنعوا التي والبي سيل ريبليكيشن. تاني حاجه سبيسيفيك لكل دواء، مثلا الميثوتريكسين هيقلل لي الفوليك اسيد، الميكوفينوليت موفيتايل هيمنعني انزيم اسمه الاي ام بي دي اتش. طيب الفلوناميد هيمنعني انزيم اسمه الدي اتش او دي اتش. الازاثيوبرين هيقلل لي الجوانوزين. السايكلوفوسفاميد بيعمل لي عمليه الالكال عن طريق الميتابولايت بتاعه اللي اسمه فوسفوراميد ايه؟ ماسترات. بقيه الادويه الميكانيزم اوف اكشن اللي هم اول 3 ادويه الميكانيزم اوف اكشن بتاعهم مش مهم قوي او مش معروف قوي. يعني مثلا السايكلوسبورين اللي هو تاني دواء عندي بيقول لك ده تخصصه تي سيل، بيحب بس يشتغل على ايه؟ على التي سيل، بيعمل انهبيشن في التي سيل. ده بالنسبه لايه؟ للميكانيزم. بالنسبه للسايد افكت هنحفظهم مع بعض بالطريقه اللي هقول لكم عليها دي. السايد افكت بتاعتهم هم الثمانيه كلهم بيضربوا البون مارو ما عدا اول واحد. فاول سايد افكت هكتبهم في الثمانيه بون مارو ديبريشن، ما عدا ايه؟ ما عدا اول واحد اللي هو الكلوروكوين. طيب تاني سايد افكت كلهم بيعملوا مشاكل في الجي اي تي، بيعملوا جي اي تي ديستربنس ما عدا اول اثنين. ما عدا اول ايه؟ ما عدا اول اثنين بس. تاني دواء اللي هو الكلوروكوين ممكن يعمل لي جي اي تي ديستربنس في اللارج ايه؟ في اللارج دوز على اللونج تيرم. بس انا عشان اسهل الحفظ كلهم بيضربوا بون مارو ما عدا اول واحد، كلهم بيعملوا جي اي تي ديستربنس ما عدا اول اثنين. طيب كل واحد توكسيك على اورجان معين. يعني ايه بقى كل واحد توكسيك على اورجان معين؟ تعالى دلوقتي نعد مع بعض الاورجانز الموجوده عندنا. عايزك تحفظ معايا الاورجانز بالترتيب اللي هقوله لك ده. اول اورجان هقوله لك اسمه الاي، بعد الاي الهارت، بعد الهارت اللنج، بعد اللنج الليفر، واخر حاجه الكدني. يبقى انا قلت لك 5 اورجانز احفظهم معايا بنفس الترتيب: اي، هارت، لنج، ليفر، كدني. كل دواء من الثمانيه توكسيك على اورجانز من الخمسه دول بنفس الترتيب. يعني اول دواء عندي اللي اسمه كلوروكوين هيبقى توكسيك على الاي، بيعمل لي اي توكسيستي. تاني دواء عندي اللي اسمه سايكلوسبورين هيبقى توكسيك على تاني اورجان عندي اللي اسمه الهارت، هيعمل لي كارديو توكسيسيتي. تالت دواء عندي اللي اسمه سلفر سلازين هيبقى توكسيك على تالت اورجان عندي اللي اسمه ايه؟ اللي اسمه اللنج، هيعمل لي لنج توكسيستي. طيب اخر دواء عندي اسمه ايه؟ اسمه سايكلوفوسفاميد هيبقى توكسيك على اخر اورجان عندي اللي هو ايه؟ الكدني، هيعمل لي رينال توكسيستي، خصوصا حاجه اسمها الهيموراجيك سيستايتس. هيموراجيك ايه؟ سيستايتس. بقيه الادويه اللي هو الدواء الرابع والخامس والسادس والسابع توكسيك على ايه؟ هي الاورجان اللي فاضل عندي توكسيك على الليفر، بيعملوا ليفر توكسيسيتي. حلو. يبقى قلت لكم كلهم بيضربوا بون مارو ما عدا اول واحد، كلهم بيعملوا جاينت ستيربس ما عدا اول اثنين، كل واحد توكسيك على اورجان معين. احفظوا معايا نفس الترتيب اللي قلت لك عليه. اخر سايد افكت هنحفظها مع بعض حاجه اسمها قاعده الاثنين. قاعده الايه؟ الاثنين. في قاعده الاثنين انسى الدواء الاول والدواء الرابع. يبقى في قاعده الاثنين ايه؟ انسى الدواء الاول والدواء الرابع. يعني ايه قاعده الاثنين؟ يعني عندي دوايين بيعملوا ستيريليتي. ستيريليتي يعني ايه؟ يعني عقم. وعندي دوايين بيعملوا انفكشن، وعندي دوايين بيعملوا الوبيشيا يعني تساقط شعر. يبقى قاعده الاثنين انسى الدواء الاول والرابع. طب يعني ايه قاعده الاثنين؟ يعني عندي دوايين بيعملوا عقم اللي هو ستيريليتي، وعندي دوايين بيعملوا انفكشن، وعندي دوايين بيعملوا الوبيشيا. مين الدوايين اللي بيعملوا ستيريليتي؟ اكيد الدواء الثاني والثالث، لان الدواء الاولاني مش معانا. طيب مين الدوايين اللي بيعملوا انفكشن؟ الخامس والسابع. مين الدوايين اللي بيعملوا الوبيشيا؟ اللي فاضل عندي السادس والثامن.
والتام. حلو كده؟ ده بالنسبة للميكانيزم اوف اكشن والسايد افكت بتاعت النون بيولوجيكال ديماركس. رفعنا مع بعض على السريع وربنا معانا ان شاء الله.